السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أسعد الله مساءكم وطابت أوقاتكم جميعا إخوتي أخواتي الكرام متابعين صفحتي الأعزاء. برعاية بن شريط عندنا مسابقة فيها 60 رابح، يعني 60 جائزة رح نقدمها بشكل يومي، كل يوم عندنا 4 أو 5 رابحين بهذه الجوائز. بالنسبة للرابح من ضمن التعليقات أكيد قلتوا إنه ميار كأنه طنش على الموضوع أو نسي، لا لا، بحب أقول لكم وبحب أبشركم إنه اخترت رابح من بين التعليقات وهو صاحب هذا الحساب، فليتفضل على محل بن شريط جنوب ساحة الساعة ليستلم الجائزة المقدمة من بن شريط من أمام الساعة وسط مدينة إدلب. أخوكم ميار، كل حب والاحترام، منتابع حلقتنا لليوم. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. كيف الحال؟ الحمد لله. من وين حضرتك؟ من كورين. من؟ من كورين. والنعم، أحلى ناس. خيو مسابقة برعاية بن شريط، موقعه جنوب ساحة الساعة. تمام. سؤال وجواب، راح أسألك سؤال واحد. تفضل. لو عرفته بتربح معنا جائزة مقدمة من محل بن شريط. تفضل. جاهز؟ جاهز. يلا. السؤال بيقول: ما هو اسم أكبر مسجد في العالم؟ ترى معروف. الأقصى. لا. يتسع هذا المسجد لمليوني مصلي، 2 مليون مصلي. كمان هو الأقصى مشهور، في كمان مسجد آخر مشهور للمسلمين، يعني بتلاقيه هو المسلمين تلاقيهم بيطلعوا أكثر شيء لهون. على شو اسمه؟ على مكة. مكة، إيه، شو اسم المسجد؟ مسجد الحرام. مسجد الحرام. مسجد الحرام، إجابة صحيحة، بتربح معانا جائزة مقدمة من بن شريط. تفضل. طبعا المحل جنوب ساحة الساعة، قبالنا مباشرة بن شريط، شايفه؟ تمام. فيك تسلم الكرت وتستلم جائزتك. ما في مشكلة، يعطيك العافية. أهلا وسهلا. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. كيف الحال؟ تمام الحمد لله. من وين الأخ؟ من إدلب محافظة. نفس المحافظة؟ نفس المحافظة. والنعم، أحلى ناس، الله يسعد لي إياك يا رب. خير المسابقة برعاية بن شريط. راح أسألك سؤال واحد وراح تجاوبني جواب واحد. تفضل. سؤالنا بيقول، طب تحب صعب لك إياه ولا سهله؟ لا سهلهم، يستر على الكلاوي سهلهم. بس الكلاوي حقهم بلاوي، معناتها لازم صعبه. سهل سهل، شو بدك سهل؟ okay. طيب السؤال بيقول، طالما بدك اياه سهل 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 كثير، سؤالنا بيقول: من أين تشرق الشمس؟ من أي جهة؟ هلا من هون ايش بيكون المغرب؟ من لا مو من المغرب، هاي علامات يوم من الايام هاي. انت بتتكلم جد؟ من هون ايش كانت هاي المنطقة هاي؟ من أين تشرق الشمس؟ أسهل من هيك سؤال ضل أعزائي المتابعين. إيه أنا ما بعرف شيء طاوي، أنا زيادة تشرق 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 هون شرق. دلني هون، دلني هون، لسه على الكلاوي دلني هون. لا حول ولا قوة إلا بالله. هلا هيك غرب. إيه هيك شرق، معناها من وين؟ الشرق. والله ما أعرف غير منك دلوقتي يا أبو حميد. معناها تشرق من الشرق، إجابة صحيحة. شفت إني عارف. راح أسألك سؤال ثاني هيك نقلتك إياه تقريبا. خلص أنت قص على المونتاج. لا بحط لك حركات بركات. إيه حركات بركات. عطنا like يا اخي، عطونا like يا اخي، عطنا like، عطنا like، مش منطق يا اخوان، ترى ما يمشي هذا. السؤال الثاني بيقول: شيء يسمى ابن الماء وإذا حطيته بالماء بيموت. ثلج. الجليد، إجابة صحيحة. oh my God، wow. تربح معانا جائزة مقدمة من بن شريط جنوب ساحة الساعة الموقع ليكو قبالنا مباشرة. بن شريط، شفته؟ الله يرزقكم يعطيكم. حياك الله. أهلا وسهلا. السلام عليكم. السلام. حياك الله. الله يسلمك. من وين الأخ؟ يمكن ريف إدلب. من ريف إدلب؟ سهل الروج. والنعم، أحلى ناس، الله يسعد لي إياك يا قلبي. مسابقة برعاية بن شريط. تمام. جنوب ساحة الساعة، أكيد بتعرفه. أكيد بعرف. سؤال وجواب، بسألك سؤال بتجاوبني جواب. جاهز؟ إن شاء الله. يلا يا تيسير الله. السؤال بيقول: ما هو اسم والدة الرسول عليه الصلاة والسلام؟ آمنة. جواب صحيح، آمنة بنت وهب. السؤال الثاني بيقول: ما هي أكثر دولة في العالم من حيث عدد السكان؟ الصين. دولة الصين، إجابة صحيحة، بتربح معنا جائزة مقدمة من بن شريط إدلب جنوب ساحة الساعة مباشرة قبالنا، شايفه؟ 100 أهلا وسهلا. الله يسلمك يا رب. حياك الله. السلام عليكم. وعليكم السلام. أول شيء شفتك عم تشرب قهوة، هذا الشيء اللي شدني إلك ولأسألك ولربحك. على راسي. شو قهوتك؟ سادة. سادة. نحن مسابقة عم نعمل برعاية بن شريط جنوب ساحة الساعة عليكم مباشرة شارع 50 متر. على راسي. رح نسألك سؤال وجاوبنا جواب. تفضل. كانت إجابة صحيحة ربحتك، ربحتك قهوة مثل ما أنت عم تشرب. خلص. جاهز؟ تفضل جاهز. يا رب. السؤال بيقول، بسم الله، ما هو اسم أكبر مسجد في العالم؟ أكبر مسجد في العالم. عندنا مسجدين مشهورين كثير بالعالم، مسجد الأقصى، في مسجد ثاني موجود في السعودية لسهل عليك. مسجد مسجد الأقصى أكبر. مسجد الحرام. طيب سؤال ثاني، خيو من الأخير ناوي ربحك. سؤال ثاني، جاهز؟ جاهز. راح أسهل لك يا، شو رأيك؟ لعيونك. من أين تشرق الشمس؟ من الشرق. من وين؟ من الشرق. إجابة صحيحة. طيب سؤال أخير، ما هو الشيء الذي يسمى ابن الماء وإذا وضعناه بالماء يموت؟ شيء مصنوع من المي. ثلج. الثلج، إجابة صحيحة. تربح معانا جائزة مقدمة من بن شريط، إدلب، جنوب ساحة الساعة. عليكم المحل على اليسار. على راسي. الله ألف صحة. على راسي. شو قهوتك؟ سادة. بالنسبة للقهوة العادية، هال بلا هال؟ عادي، وسط. وسط. اتصلوا فيه شباب، لا تقصروا معه. على راسي. سلم. حياك الله، أهلا وسهلا. كانت حلقة كثير ممتعة، كانت هالحلقة فيها نوع من الرفاهية وكانت مميزة صدقا. كل الشكر لإدارة ولصاحب محل بن شريط على المبادرة الرائعة. كل الشكر والاحترام لكل من ساهم في هذا العمل. انتظرونا في الحلقة القادمة من مسابقة برعاية بن شريط. من أمام الكاميرا أخوكم ميار، كل حب والاحترام، سلام.